هاي الأبيات مهداة إلى منتخبنا الوطني. من بعد اعتذاري أهديك هذا البيت، لكن مو وصف، لا حتى ما أخذ لك. عندهم كل شمس تفصل نهار وليل، بس عندي الشمس تشتاق تنزل لك، وإذا عندي الشمس تنزل لأن تشتاق معناها القمر ينزل يحب رجلك. عاش العراق، وتحياتي لمنتخبنا الوطني، حياكم الله.